كيف تعرف انه صاحب السيارة عاشق لسيارته بطريقة خيالية؟ بينهم في كونكشن، في ربطة، في خلطة سحرية. السلام عليكم ورحمة الله. لما تشوف شعار برابوس على أي سيارة مرسيدس يعني الموضوع خطير جدا، الموضوع بخوف، الموضوع فيه سرعة وفيه تميز. سيارتنا لليوم عليها شعار برابوس، ولكن أقوى من سيارات برابوس، وهاي أول C63 بالعالم عليها تزويد بهذا الشكل، كاربون فايبر فورجد كاربون، مو عادي، يعني تميز وأكشن إشي يعجبكم اليوم. قبل ما نبلش حلقتنا طرب وأكشن، إذا مو عامل اشتراك بقناة عرب جي تي بتزعل منك، سوي اشتراك، فعل الجرس، أعطينا لايك وانشر الحلقة بين أصحابك. خلينا نبلش طرب وأكشن. هيا بنا. مرسيدس C63 AMG Edition 1، 800 حصان صغار. أثناء مشاهدتك للحلقة أعطينا تقييمك للسيارة من 100. بسم الله الرحمن الرحيم. بلشنا على الطرقات، نعطيكم دوسة بقوة 800 حصان مشان نطربكم وندخلكم بالأجواء. هلا والله. صوت البلو اوف فالف خيالي قدام. كيف تعرف انه صاحب السيارة عاشق لسيارته بطريقة خيالية؟ بينهم في كونكشن، في ربطة، في خلطة سحرية، انه لما يعطيك مفتاح السيارة بيقول لك انت اول شخص بيسوق سيارتي من اول يوم شريت فيه سيارتي. الله يبارك لك يا خالد بالسيارة تاعتك، ما شاء الله، وحش ألماني أصيل أسود. نبلش بالخلطة السحرية تاعت هاي السيارة. من وين أجوا الهورس باور؟ قبل ما نحكي على شكل السيارة بشكل سريع، أسهل طريقة تعدل فيها السيارة تيربو وتقويها تساوي أبجريد للتيربوز، لأنه التيربوهات تعون الوكالة بالأغلب بيكون حجمهم صغير، ما بيكون حجمهم عملاق. ليش؟ ممكن شركات السيارات المحترفين بقول لك أنا بصنع تيربو عملاق، ليش ما يصنعوه؟ أكيد بيقدروا يصنعوه، ولكن هم بيساووا معادلة. هاي المعادلة اللي بتخلي السيارة تقدر تسوقها كل يوم، ما فيها تأخير لاج بالتيربو، يفتح بسرعة، يكون كمية الانبعاثات الصادرة من الإكزوست العادم قليلة، لأنه كل ما كان التيربو صغير يعني كمية الهواء اللي بيقدر يولدها بأقصى قوة له منطقية محصورة. ولكن إذا بتكبر التيربو كمية الهواء راح تزيد بشكل كتير كبير، فالانبعاثات من الإكزوست راح تزيد بشكل كتير كبير. فأول شيء صار على هاي السيارة تعديل التيربوهات، توين تيربو، لأنه السيارة هوت انسايد في، التيربوهات أعلى المحرك، 2 باي تيربو، واحد للهد اليمين واحد للهد اليسار، من نوع TTH. البوست هاي السيارة 2 بار، مشان انت تضمن انه الماكينة تعيش عمر طويل. فتحوا الماكينة، بدلوا البساتن والدرعان مشان يستحملوا هورس باور وبوست، وقد ما بدك عبي بوست، الامور طيبة بعيش هذا المحرك. ومشان ينهوا الجدال ركبوا على السيارة سنو ميثانول، فخزان الميثانول موجود بالخلف، هاي العداد موجود هون. الميثانول اول ما تدوس بالسيارة ببرد غرفة الاحتراق الزيادة. احنا بنعرف انه 2 بار كمية هواء عملاقة كبيرة جوا غرفة الاحتراق، الميثانول ببرد على غرفة الاحتراق وبحسن من الاحتراق، فبتكون السيارة مساوية الخلطة السحرية. هلا انت لما قويت السيارة وصار 800 حصان والمحرك بيستحمل، جير السيارة مش بالضرورة انه يستحمل هذا الهورس باور، فتم تبديل الكلاتشات تاعت جير السيارة مشان يستحملوا عزم الدوران الزاد وقوة السيارة اللي زادت. نعطيكم دوسة ثانية مشان تنطربوا، وبرضه مشان عمور ينطرب الحبيب. ما شاء الله المتفرقعات يا الحبيب. اكزوست السيارة FI جولد
بالكامل معدل من الداون بايب من عند التيربو واسحب لاخر السياره. الطلقات تاعون الاكزوست مكتوب عليهم شعارات برابوس، وفي شعارات برابوس قدام السياره ومن ورا مشان يعني تعطيك اجواء. فهاي السياره لو واحد مو عارفها بفكرها برابوس، ولكن هاي السياره اقوى من سيارات برابوس. قبل ما نكمل لكم الخلطات السحريه تاعت التعديل والتزويد لهاي السياره، عندك سياره بدك تبيعها ضروري جدا تشوف موقعنا الجديد، الرابط تاعه بالوصف، موقع سيارتي. هذا موقع اطلقناه من مده صغيره ولكل الوطن العربي، مجاني، الموقع سريع جدا، بامكانك انه تعرض سيارتك اكيد ببلاش، او تدور على سيارات. موجودين عدد كبير من السيارات على موقع سيارتي.com. فانت عندك سياره ارفع صورها، بدك تبيعها، سعر سيارتك، شوف قديش تسوى سيارتك، كل هاي الامور على الموقع، الرابط بالوصف. اكيد فلاتر الهواء معدلين من شركة BMC وزي كربون فايبر بوكس مشان يساوي عزل للحرارة الغير مرغوب فيها ويساوي احسن تدفق هواء لفلتر الهواء مشان يسحبهم للتيربو. السيارة كشكل خارجي عليها كمية كربون فايبر خيالية من برا ومن جوا، وكل الكربون فايبر المستخدم فورجد كربون فايبر. شايفين حتى على الستيرنج، يعني حتى داخلية السيارة شوفوا كيف الكربون فايبر. كربون فايبر عجيب غريب، هذا نفس اللي بيستخدموه شركة منصوري، فمساوي أجواء خيالية على السيارة. شكل السيارة خيالي من برا، بتطلع هيك. غطاء المحرك تاع السيارة حبيت الفكرة تاعته، نفس فكرة كيف الكورفت ZR1، انه غطاء المحرك فيه فتحة انت بتشوف المحرك، فهاي الفتحة الزجاجية انت بتشوف التيربوهات تاعت السيارة، بتشوف المحرك، بتشوف فلاتر الهواء، فيعني بتعطيك اجواء الرعب انه انا سياره مو عاديه. شوف يا حبيبي نوع التيربو مبين من القزاز اللي برا. ما شاء الله الأصوات الخيالية. من تعديلات السيارة، راكب على السيارة بلو اوف فالف من نوع رينتك. سامعين صوتهم للبلو اوف فالف اللي هم بيساووا بش. ايش هذا البش؟ هاي كمية هواء زيادة. هلا التيربو الفراشات لما يلفوا بوصلوا مرحلة في كمية هواء زيادة عند فراشات التيربو لانه بلف بسرعه كثير، فهذا الهواء بيطلع من خلال البلو اوف فالف. هلا الفكره كيف انت بتلعب حبله، انت بتوصل مره لما تكون سريع جدا ممكن تساوي تنتين بنطه واحده. هلا اذا انت كنت صاروخ بتساوي 3، بس تساوي 4 الموضوع جدا معقد، تضل تساوي 4 كل نطه. فالبلو اوف فالف هون وظيفته انه يطلع هذا الهواء الزياده مشان ما يخرب دوره الفراشه، يخليها ستيبل بنفس السرعه اسرع ما يمكن. اي هواء زياده بخرب دوره الفراشه، فهذا البلو اوف فالف بيمسك الهواء الزياده بطلعه برا مشان يكون التيربو مرتاح ويدخل نفس القدر من الهواء على غرفه الاحتراق. ان شاء الله اكون بسطت لكم اياها بالشرح ووصلتكم الفكره. اول مره بعرف انه في ناس يعني نط الحبل ممكن ينطوا مرتين مره واحده. ابى نط مرتين؟ انت عمور شكلك مش رياضي. بتقدروا تنطوا مرتين بالحبله؟ انا بقدر، اكيد في مليون واحد بيقدر. بتقدروا ولا ما بتقدروا؟
في هون موجود ايضا زر، هيو بالاسفل هو مخفي، كبسه سريه، سبرينج بوستر. الفكره الرئيسيه السيارات الجداد بقول لك درايف باي واير، يعني دواسه البترول اللي انا بدوسها هي عباره عن معادلات كمبيوتر، يعني ما في سيلكت على الثروتل، هذا بيفتح حسب انت دعستك، بسحب لك بيفتح الثروتل. هاي السيارات القديمه كله حبل سيخ، بيفتح بدوس فل بيفتح الثروتل على الاخر، فبدخل الانتيك اكبر قدر ممكن من الهواء. هلا الدرايف باي واير اللي بصير الكمبيوتر بقرا قديش انا دايس بترول، فبصير يفتح الثروتل. هلا دائما السيارات التيربو مرات اصحاب السيارات بقول لك حاس بلاق صغير انه زي تاخير صغير. هذا التاخير مرات لانه درايف باي واير عبل ما يعطي المعادله الصح 100%، مع انه الكمبيوتر اسرع بكثير من الرجل، ولكن احنا بنحكي بالاداء الرياضي، الواحد اللي بدور على ال 24 ساعه بده نشاط وقوه للسياره. فهذا السبرينج بوستر لما انت تركبه على السياره يعني بعطي خطوه استباقيه للكمبيوتر انه يخلي الثروتل يفتح اسرع، فانت دائما بتحس انه السياره اول ما دوس تفتح معك السياره، ما بتحس انه في لاج. هلا تربوهات السياره كبار، شوفوا انا بدي ادوس دوسه على الغيار الاول راح تحسوا انه السياره انه شوي مو نشيطه، بس ركزوا على الغيار الثاني كيف بيخلص بسرعه، لانه التيربو كميه هواء خياليه. شوف كل ما يرتفع الار بي ام بتحس السياره انه التيربو مع خلطه الماكينه بتقول لك روح اكشن دوس. الموضوع يعني خلص خلطه سحريه ظابطه السياره. طبعا السياره بعد ما تعدلت كل السوفت وير وهاي الاشياء معدله، السياره عارفه انه 800 حصان، في سوفت وير للاحتراق وهاي الاشياء. وطبعا السياره شايفين الحراره ما شاء الله بالاربعينات بدبي، سيارة تيربو أمورها طيبة، ما في حرارة ما في شيء، لأنه معدلة بطريقة صح وطريقة علمية. هلا إحنا طافين تراكشن فل وماشيين على وضعية الريس، يعني الماكس باور تاع السيارة، ولكن أنتم شايفين السيارة ما بتفرق. هاي بسبب إنه السيارة عليها إطارات خلفية تويو RR سليك تايرز، يعني أنت كأنك رايح بسيارة سباق على الحلبة، أقصى تماسك ممكن على هدول الإطارات. الفكرة شو ميزة إطارات الفل سليك؟ إنه تماسكهم عالي جدا. شو السلبية تاعتهم؟ انه بكون عمرهم قصير وبينتهي عمرهم بشكل اسرع من الاطارات العاديه. ومشكله اطارات الفول سليك انه لا سمح الله اذا كان في مي على الارض ممكن السياره تزحلق. لا يفوتكم تشاهدوا الحلقات السابقه لبرنامج سبيشال كار. عمور النعس حاسه بده ينام. عمور والله كان راح ينام. تعال وقف بدنا ندوس دوسة صفر. انا ما بحب الحكي. ما بتحب الحكي؟ ما لازم نشرح لهم عن التعديل تاع السيارة. طيب اصحى عمور. يا سلام صحينا من النوم خلاص عمور صحي هلا اموره طيبة. كل الشكر لاخوي خالد السويدي صاحب هاي السياره، قدم لنا هاي السياره مشان نسوي لكم حلقه سبيشل تعجبكم تطربكم تنعش فؤادكم. احنا نتعش فؤادنا، انتم اموركم تمام. شكرا له، الله يبارك له بالسياره. عندك سياره سبيشل، عندك سياره مميزه، تواصل معي عبر حسابي على الانستغرام، وان شاء الله يكون في نصيب ونجرب سيارتك وجمهور عرب جي تي العظيم يشوف حلقه سيارتك السبيشل. قبل ما انهي الحلقه، عارف عشاق بي ام دبليو راح يحكوا لي صهيب انت عنصري، ولهلا انت ما جبت لنا سيارات بي ام غير بي ام دبليو اي 30 الام 3 باول الموسم. يا جماعه الخير احنا بنجرب السيارات حسب الناس اللي بتواصلوا معنا على الانستغرام، فانا ما بختار السيارات، الجمهور هو اللي بيحدد، يعني اصحاب السيارات هم اللي بيتواصلوا معنا.
فهاي رساله واضحه. عشاق بي ام دبليو بجوز خايفين على سياراتهم يطلعوا بالشوب او ممكن يخربوا بالشوب، فهي الموضوع عشان انا عارف انه في مسجات ناريه راح تيجي وحرب. حتى العمور بقول لا طخيت تعون بي ام دبليو. احنا بنحكي بكل صراحه والله بالامارات ما عندي سيارات بي ام دبليو جاهزه للتصوير سبيشال كار. خلصت الحلقه، يلا بنشوفكم على خير، في امان الله.